والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والعصمة من كل ذنب والفوز بالجنة والفوز بالجنة والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اجعلنا ممن يصاب
القدر. اللهم اجعلنا ممن تصافحهم الملائكة. اللهم ارحم آباءنا وأجدادنا وشيوخنا ولكل من له فضل علينا ولكل من أسدى إلينا معروفا. اللهم اغفر لهم وارحمهم وأد اللهم علينا حقوقهم وارحمهم كما ربونا صغارا. يا مجيب دعاء المضطرين، يا مجيب دعاء السائلين، يا من قلت وقولك الحق ادعوني استجب لكم. اللهم اجعله غنيمة للإسلام والمسلمين، اللهم اجعله كالمجانين يلعب بهم الصبيان يا رب العالمين. اللهم قو شوكة المسلمين في بقاع الأرض يا رب العالمين. ربنا إننا مغلوبون فانتصر، ربنا إننا مغلوبون فانتصر. اللهم أعطه ما تمنى وفوق ما تمنى. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين وقض الدين عن المدين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.